السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا التطبيق رائع جدا للناس اللي يصورون بالسناب أو أي برامج ويبي تشغل الصوت في الخلفية. التطبيق رائع جدا، يشتغل في الخلفية. طريقته أول شيء تدخل على التطبيق هنا، بعدين تشغل المقطع زي كذا، بسم الله الرحمن الرحيم، بعدين تنزل المقطع زي كذا، وبعدين ترجع وتسوي هذا التطبيق تشغيل. شوف تشغيل، بعدين تروح للسناب. شوف وتشغل المقطع زي كذا، يصير يشغل في الخلفية وتصور. إن شاء الله وصلت المعلومة. الآن بحط الرد الأول.